اسمك؟ مروة. مروه. مروه، علي لي صوتك شوي. مروة. مروه، مروه، شفناش هنا بدريم سيتي، جاية يمكن خطار على احد؟ ايه. على من جايه؟ منو عندك؟ زين، منين انت؟ من وين جاية؟ من البصرة. من البصره. والله حلوة البصره، شلون لعد مو بالله اهل البصرة والنعم، حياكم الله والله. زين، شنو اجيتي انت واهلك؟ لا، اهلي بالنجف راحوا واحنا جينا هنا. ها okay، انت ومنو جيتي على بيت اختك؟ انا واختي. انت واختك واطفالهم؟ ايه. زين، شنو اسمك قلتي؟ مروة. مروه، مروه، والله. مروة الشمري، ماكو. مروه الشمري، يمو ولا عش عبالك. مروه، البصرة حارة؟ نار. مو والله؟ ايه. يعني قبل اسبوع كانت درجه حرارتهم 49. قاعدين بالموصل؟ يعني بس انتوا اصلكم من البصره، من البصرة ورحتوا على الموصل؟ مروه، انتوا منين جيتوا؟ من البصرة، من البصرة هذا. مروه، تيهتيني، هسه انت بصره لو موصل؟ مو بصرة. بصره. اه. بس قعدتوا بالموصل، حلو. بس فرق هواية البصرة والموصل، هنا برد هنا. ابوي من البصرة. ها حلو، الموصل حلوة لو البصره؟ وطبعا كل محافظاتنا، طبعا العراق الحبيبة كلها حلوة وجميلة بناسها، بس شلون صارت هاي النقلة من البصرة للموصل؟ والله ما اعرف. والله زين، شو okay، هي كلها احنا يعني واحد، احنا شعب واحد، بس يمكن اكو هواية كلمات وحكايات تختلف. ايه. okay، مروه، انت بالمدرسة؟ ايه. اي صف؟ خامس. خامس؟ إيه. شاطرة لو لا؟ لا. والله تعترف. والله، بس ما ادرس، ما ادرس. مدرسة؟ ذكية بس ما ليش مدرسه؟ ما أحب. ما تعرفين؟ ما احب، ما اعرف. ما تحبين، زين ليش؟ خامس يعني مرحلة حلوه. ما حلوة والله. ما حلوه؟ صعب. اذا انت مقضيتها من البصرة والموصل. زين ليش؟ بس الدراسة حلوه. هي حلوة. يعني انت باكر عقبه راح تشوفين هواية صديقاتك، يمكن قرايبك متخرجات. هسه ما خلي يتعينون بعدين. خلي فشلتني. إيه، ما هي حقك، لا ما يخالف، احنا نقول الامل بالله، ان شاء الله يجي يوم ويتعينون كل اللي كانوا يعني متخرجين. هاي بالحلم. بالحلم، منين ما اجيها تطلع لي. مروه، يا مواليد؟ بشهر السادس فتت بال 11. يعني انت مواليد 2010، 11؟ والله ما اعرف، بس بشهر السادس. ما تعرفين؟ غلبتيني مروه. صعبات. عسي. مروه، والله غلبتني مروه. طبعا. مروه. ها. هذا لسانك. طيري طيري واضح، روحي. مروه عيني لسانها كلش طويل وهي خلفت عليك. مروه. ايه. انا.